مرحبا بكم مرة اخرى. في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش تقدر تصيفط لي فيديوهات ديالك باش نعطيك واحد ال review عليهم، يعني نعطيك الراي ديالي، نقول لك شنو تبدل، واش واش لا، واش تحطو واش ما تحطوش. فاول حاجة ملي تجي تحط الفيديو غادي تجي لهنا، غدير upload video. غنجيو بعدا لهذا الفيديو هذا الا باقيين عاقلين عليه اللي كنا صايبناه هذاك النهار، غتجي وغادي تحطو هنايا وغادي تسنى على ما تابلودا. غادي دير العنوان ديالك، ضروري العنوان، مثلا حنا كنا قلنا القلق. المهم دير العنوان، دير ال description ديالك، ال thumbnail، ال miniature. موراها غادي تجي هنايا، بلاتي غنديرو بعدا هادي هنا، هادي غنخليها خاويه، هادي حتى هي. هنا غتجي وغدير هادي شنو زعما هادي، يعني الفيديو ما يبانش للناس، غيبان غير لهادوك اللي عندهم ال lien ديالو. وهاد ال lien انا غتصيفطوا لي في الواتساب. من الاحسن في الاول تحط شي ثلاثة الفيديوهات، دير لهم هاد اللعيبة وتصيفطهم بثلاثة باش هكا تختصر على راسك الوقت، يعني ماشي تبقى تسناني حتى نعطيك review دادا وتحطو وتعاود تحط واحد اخر وتبقى تسناني. عطيو صيفطهم لي بثلاثة هكا باش نقاد لك ال review ديالك. يا اما غنقول لك حط، يا اما انا غنتكلف بداكشي، غنقول لك شنو دير، ما تخافش. غدير save وموراها صافي، هو هذا ال lien غادي تكوبيه وغتحطو في شي بلاصة ولا باش تصيفطو لي. حتى لا نسيتي ودرتي هكا ولا تلف لك ال lien، غتجي غير لهاد البلاصة. بلاتي غنرجعو كاع حتنا في الاول. غتجي غير لهنا، غتدخل اليوتيوب ستوديو، غتجي ال content وغيبان لك الفيديو هنايا هو هذا، حنا باقي اصلا ما تابلوداش كامل. غتجي لهنا غتكليكي وغدير هادي وصافي، هو ال lien عندك راه مكوبي، غتجي هكا وغتلقاه هنا. وهذا ما كانش شي اخر، انا اللي غنتكلف به، ما تخافش.